ريحة القهوة بتشهق. جيبي معك هيدي. دخلك؟ صار لك فترة بتيجي بتشوفي هالبنت الصغيرة هون بتطمني عنها. ولا مرة شفت أمها إيش تتشق عليها ليش؟ البيك منعها. يلا إذا بتيجي بتشوفي بنتك بتخسريها. شو هالحقد والإجرام كله؟ عيلة مقلوبة قاسية. حرام هالمنطورة شو معطرة. كل ما روح واجي بتركض بتشمشم لي تيابي. قال بتشم ريحة بنتها فيها. لك ظلم، والله ظلم. ظلم، بس بعدك راح يخلص. ليش عم تكب المحصول هيك يا حيوان؟ ها؟ أنا مش حيوان. قلت لي أنك حيوان؟ أنت حيوان ونص. عم بقول لك اركع. دخيلك يا امي، اعمل مثل ما بدك. لا شو عم تقول لك امك يا شاطر؟ مو مثل ما عم تقول لك امك. اركع يلا. يا أخي يلا.